بدي هنيكم وبدي هني الملك على هالحفل الرائع جدا من حيث التنظيم وال security، واكيد المطربين اللبنانية. يعني انا شهادتي مجروحة هلا فيهم، وكثير مبسوطة انه انا موجودة هلا بالرباط وعم بحضر مطربين لبنانية عندكم. شكرا كثير، وشكرا لدعوتكم لهم كمان. Thank you very much. Thank you.